بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتذكرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتذكرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتذكرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتذكرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتذكرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتذكرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتذكرين واجعلني من عبادك الصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. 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 أستغفر الله العظيم. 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 الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم. يا حي يا قيوم. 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 اللهم اجعلني من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات ولا تجعلني من الغافلين والغافلات الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات. اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات. اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض. اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض. اللهم حسن مرادنا يا محسن المرادات. اللهم حسن مرادنا يا محسن المرادات. اللهم دفع بلياتنا يا دافع البليات. اللهم أد ديوننا
يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ابطل سحرنا يا رب العالمين. اللهم اصلحنا واهدنا يا ذا الجلال والإكرام. أنه فاعلم لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. على النبي صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. على النبي صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. على النبي صلى الله، لا إله إلا الله. الله الله نور الله، الله الله نور الله، الله الله نور الله. إلى نور الجنة الله، إلى نور الجنة الله، إلى نور الجنة الله. الله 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 الله. يا موجود إلا الله، يا موجود إلا الله، يا ودود إلا الله، يا ودود إلا الله، يا ودود إلا الله، يا ودود إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاته ما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله بقدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاته ما سبق وناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله بقدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاته ما سبق وناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله بقدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاته ما سبق وناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله بقدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مؤمن يا عزيز يا عزيز يا جبار يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارك يا مصور يا غفار يا غفار يا وهاب يا رزاق يا رزاق يا فتاح يا عليم يا عليم يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يا കരുണക്കടലായ കാരുണ്യവാനായ റബ്ബേ, ഞങ്ങളെ ചെല്ലിയതിലെല്ലാം വിശുദ്ധവാം ഞങ്ങളുടെ മുഖ്യസുഖാന്റെ അപരാധത്തിലേക്ക് എത്തിക്കണയല്ല. അവിടുത്തെ ദർജ വസീല വളർത്തണയല്ല. അവിടുന്ന് ഇഷ്ടപ്പെട്ട ആശിക്കങ്ങളിൽ ഞങ്ങളെ ഉൾപ്പെടുത്തി തരണയല്ല. അള്ളാഹുവേ, ഞങ്ങൾ ചെല്ലിയതിന്റെ വിശുദ്ധമാവാം എല്ലാ അമ്പിയാമൃതങ്ങൾ അള്ളാഹുവേ, സഹാദാക്കള് സഹാബത്ത് ഔലിയാക്കള് മോമിനിയോ മോമിനാത്തുകൾ ഹദ്റാത്തുകളിലേക്ക് എത്തിക്കണയല്ല. അവരൊക്കെ ദർജകൾ വളർത്തണയല്ല. അവരൊക്കെ അറുവാഹുകളോട് കൂടെ ഞങ്ങളുടെ റൂഹളയും നീ ചേർത്ത് നൽകണയല്ല. ഞങ്ങളുടെ ഒപ്പവും വല്യപ്പ വല്യമ്മ സഹോദരി സഹോദരങ്ങൾ തുടങ്ങി
പലരും ഞാൻ കബറിലുണ്ടല്ലോ. ഞങ്ങൾ ചെല്ലിയതിൻ്റെ വിശദമാവും അവരെ കബറാത്തിലേക്ക് എത്തിച്ചു കൊടുക്കേണ്ടവർ പാവദോഷങ്ങൾ പുറത്തു മാപ്പാക്കി നൽകണയല്ല. അവരെ കബർ ചെയ്യും നീ സന്തോഷത്തിലാക്കണയല്ല. റഹീമായ റബ്ബേ, ഞങ്ങൾ നിന്റെ ദുനിയാവിൽ ജീവിക്കുമ്പോൾ ഞങ്ങൾക്ക് അറിഞ്ഞും അറിയാതെയുമായി വന്നു പോകുന്ന സകലമായ തെറ്റുകുറ്റങ്ങൾ നിന്റെ ഔദാര്യം കൊണ്ട് ഞങ്ങൾക്ക് നീ പുറത്തു തരണയല്ല. ഞങ്ങൾക്ക് നീ പുറത്തു നൽകണയല്ല. ഞങ്ങളുടെ ഒറ്റവരുടെ അമ്പിയാക്കൾ മഹാന്മാരോട് കൂടെ റസൂലുള്ളാഹിന്റെ ചാരത്ത് ചേരാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ തൗഫീഖ് നൽകണയല്ല. നിന്റെ നിക്കാഹിനെ കൊണ്ട് സന്തോഷിക്കുന്നവരെ ഞങ്ങൾ ഉൾപ്പെടുത്തി തരണയല്ല. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل جنتك الأنهار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.